زلمة شو. حبيبي شو رايك بهالكفوف؟ ايه كثير حلوين. شايف احلاهم؟ إيه. بشرفك عن جد هلا حلوين ولا لا؟ ايه كثير والله كثير حلوين. يا عم انت وين شفتهم؟ ما عن جد طلعت قلي حلوين ولا ما حلوين؟ يا حبيبتي شفتهم والله كثير حلوين. طب ما زال شفتهم، اي كف احلى، هيدا ولا هيدا؟ هيدا الكف احلى. بس هيدا يمكن اسمك. طب هيدا كف احلى. يا الله بلا مزح، هلا اي كف احلى؟ لك هيدا الكف احلى. بس هيدا دارج اكثر. يا اختي هيدا اي هو دارج اكثر. هيدا الكف احلى. ضيعتني، هلا اي كف احلى؟ بتعرف لك اي كف احلى؟ هيدا روح على البعد. شلح الكف، شلح الكف، شلح الكف. هيدا الكف احلى، انت ما بمشي معكم الا هالكف، الكف، امشي على الباب. زلمة شو.